بعزي بدل الأكل لأن أنا صديقة بقيتين يعني ما بقيتش من زمان مش قادرة أقول غير وأنا حسيتها فنانة عظيمة وجميلة أوي أوي أنا وميرفت طبعا أكتر مني وبعدين أنا وكل الناس حبايبها الحقيقة وهي كانت ست مجاملة ورقيقة وحساسة وفنانة عظيمة وما فيش حد يعمل عمل حلو إلا لما تطلبه وتقول له تقول لي لا ده حقك لازم أقول لك إنك كنت هايلة ودمها خفيف ولذيذة. انا امبارح بعتوا لي الحلقه اللي عملناها معاها في مساء الجمال مع ميرفت ودلال حلقه شربات يعني اللي كلكم تشوفوها انا نفسي ما كنتش فاكره الكلام ده ست جمال.